السلام عليكم عزيزي المشاهد، كيف حالك؟ اليوم طالع معكم مشوار، بدي اورجيكم البيوت، نتفرج هيك مع بعض شوي على البيوت. هلا بنشوف هنا هذا الشارع الجانبي، احنا في عنا كثير شوارع جانبية فيها بيوت حلوة صراحة. شوفوا البيوت. يعني حاليا اليوم الجو حلو برضو، الشمس كمان طالعة وحلوة. درجة الحرارة 10 إلى 11 درجة الحرارة، ولكنها بالطالع. يعني حاليا الساعة تقريبا بدها تصير الظهر، الساعة يعني تقريبا تصير 12، فدرجة الحرارة بترتفع خلال هذول الساعتين ثلاث الجايات وبعدين بترد بتنزل يعني. ولكن اليوم يعتبر من الأيام الجميلة اللي في ألمانيا. يعني تعتبر اليوم هي من الأيام اللي فعلا جميلة بألمانيا، والشمس طالعة والوضع حلو وجميل ومية ومية ولوز، لأنه الناس كمان شغالة. يعني مش كلهم معطلين. أنا ماخذ عطلة أسبوع، المدارس كمان معطلة، أولادي عندي بالبيت، فلذلك لازم أخذ عطلة. فلذلك اللي هون إحنا بنحاول الواحد ينسق بين الشغل وبين العطل وبين الأولاد، وبشتغل فول تايم. يعني بشتغل وقت طول اليوم برا، يعني من الساعة 7 خلينا نقول للساعة 3 برات البيت وبشتغل. اللي عنده هيك شغل ودائما برات البيت فصعب بينسق أموره ووقت فراغه والأطفال والمواعيد. وبتعرف الواحد يعني الأيام اللي بتكون فاضي فيش فيها مواعيد. يعني أنا بصحى الصبح مثلا، بجهز نفسي، بصلي الفجر، بروح على الشغل، برجع. لما أروح باختصار بس أجيب رامي من الروضة، باختصار بكون بالبيت تقريبا الساعة 4. يعني راح اليوم، عارفين. فهذا هو الموضوع صراحة. اللي بألمانيا صراحة ضغط شغل ووقت ما فيه. فبتحاول أنت كشخص عامل، كشخص عندك عائلة، إنك تعوض هذا الوقت اللي راحك إنك تسهر. لكن إذا بتسهر بروح عليك النوم يعني. فهو دائرة بتظلها تعيد نفسها والضغط بيظل موجود عليك. فلذلك الحمد لله يعني مواعيد الشغل حلوة، أحسن من بعض الدول الأخرى. إنه أنت بتعرف من الساعة 7 للساعة 3 عندك شغل، أو في ناس بتبلش من 6 للساعة 2 عندهم شغل، بس تخلص خلاص ما فيش حدا بتصل عليك بعد الشغل وبقول لك تعال اعمل لي كذا واعمل لي كذا وبتشتغل بالبيت. لا، دوامك الرسمي خلاص خلص. هنا على يسارنا بنشوف المدرسة تبعتنا اللي موجودة هنا بهذه المنطقة. وهنا بنشوف هون كمان منطقة يعني برضو تقاطع مهم بودي على المدرسة اللي قدام الثانية. يعني في عندنا مدرسة ثانية قدام. يعني أب قاعد بنظف بالشارع، حاطط فرشاية قدامه بنظف بالشارع. يعني الواحد فينا هنا بألمانيا بيحتاج فعلا عطلة سبت وأحد. سبت وأحد ما في شغل بالمرة، استراحة. الواجهة الرئيسية بألمانيا بشكل عام، الواجهة الرئيسية إنه احترام لوقت العامل والإنسان إلى آخره. ولكن إحنا كلياتنا بنعرف شو صار بالدنيا، وبينت الأوروبيين على حقيقتهم. فلذلك هاي الأمور ما بين السطور نترككم منها. ولكن هنا عندك القانون يحترم الإنسان خلينا نقول، ويحترم الخصوصية ويحترم راحة العامل. مع إنه النظام بشكل عام يعني الموضوع فعلا يا جماعة الخير متطور جدا وعميق جدا، وفي أكثر من بارتاي خلينا نقول، أو أكثر من مجموعة هنا خلينا نقول السياسيين في ألمانيا، موزع إلى يعني مؤسسات كثيرة إذا صح التعبير. كل طريقة تعاملهم والحياة بتصعب الحياة على العامل. يعني أنت كعامل فول تايم زي ما قلت لكم وعندك عيلة، بتصعب عليك هاي الحياة، لأنه العطل الرسمية تبعت المدارس مش متوافقة 100% مثلا مع العطل الرسمية تبعتك بالشغل اللي انت بتاخذها. يعني عندك مثلا 32 يوم حسب وقتك انت بالشغل، او كم مثلا انت صار لك مدة بالشغل. طبعا اذا بتكون جديد بالشغل ما بيطلع لك ايام اورلوب، ايام عطل رسمية خلينا نقول كثير زي اللي بيكون مثلا أكثر من سنة بالشركة. لذلك مثلا خلينا نفرض أنا عندي 32 يوم عطلة رسمية بقدر أوزعها على السنة لإلي كعطلة رسمية كعامل. فطفلي عندهم أكثر من هذا العدد بكثير من أيام العطل الرسمية تبعتهم بالمدرسة. تخيلوا هذا الشيء يا جماعة الخير. هنا عندنا بنشوف هون، يعني نغير شوي، هنا ملعب كرة القدم. اللي عندك مثلا طفل بيحب هواية كرة القدم، طبعا من في هنا من عند يعني أعمار
صغيرة إلى أعمار كبيرة، وفي دوريات بتصير، وفي هناك محل عند طاحونة الهواء هذيك اللي ورا، في محل زي يوناني، مطعم يوناني تقدر تأكل هناك، وإذا في هنا بتكون لعبة كرة قدم إلى آخره. هنا عندنا المصنع الأول اللي جاي على الشارع الرئيسي. هذا هيك مصنع مثلا مواسير زي ما انتم شايفين، أو بيعملوا ترانسبورت، بينقلوا شغلات للبناء للناس اللي بتيجي هون تطلب منهم شغلات للبناء، شغلات كبيرة. عندهم شاحنات، وزي ما احنا شايفين الرافعة هنا حتى يعبوا الشاحنات والكونتينرات هذه. وهنا بنشوف ملعب كرة القدم. زي ما قلت لكم النظام كله مش بيساعدك أو بيضغط عليك بزيادة إنك مثلا توقف شغل. حاليا كمان الأسعار كلياتها، يعني الموضوع كلياتها متشعب ومربوط ببعضه، الأسعار كلياتها ارتفعت، لذلك بتحس إنه أنا عم بشتغل ومش ملحق، والنظام كله بيضغط علي إني ما أقدر أمارس شغلي وحياتي الطبيعية. زيادة على ذلك هذا كله، عشان هيك بتشوف ناس كثير بدها تيجي على ألمانيا. في عنا هنا نظام بألمانيا بيساعد الناس العاطلين والباطلين واللي مش قادرين يشتغلوا. أنا ما عندي مانع إنه الواحد إذا كان مريض أو حظه مش منيح، مش ملاقي شغل إلى آخره، إنه يقعد بالبيت ويأخذ مساعدة كم شهر. ولكن في ناس ماخذينها حرفية، يعني ماخذينها احتراف، وماخذينها يعني هاي شغلتهم، إنه أنا شاب ما ناقصني شيء، ليش أروح أشتغل؟ ما أنا باخذ بطالي، باخذ يعني إذا أنت كنت عندك سكن وما قادر تدفعه بيساعدوك فيه، إذا كنت محنك وبتعرف كيف الطرق والالتفاف والدوران بتقدر مثلا بيدفعوا لك السكن، بيدفعوا لك مثلا مواصلات، بيدفعوا لك مثلا شغلات انت ما بتخطر على بالك. يعني الناس اللي بتكون مثلا متزوجة وما بتشتغل بيدفعوا لهم الأساس الأول. إذا مثلا في ولد جاي على الطريق بيدفعوا لهم مثلا أجار غسالة، بيدفعوا لهم مثلا أجار تحت الولد، الفرشات الأولية أو الملابس الأولية للطفل، وهي الأمور كلياتها. لكن إذا أنت كنت بتشتغل وزوجتك بتشتغل، لأنه هنا حاليا المعيشة صعب جدا إنك تكون تعيش وإنت لحالك بتشتغل. يعني صعب جدا إنك أنت تصرف على البيت لوحدك إذا كانت عيشتك يمكن تكون تحت الخط الطبيعي. إذا كنت أنت لحالك بتشتغل وعندك زوجة وعندك أطفال صعب جدا تصرف عليهم. لكن إذا زوجتك بتشتغل وإذا أنت بتشتغل لازم تفكر بالموضوع وتحسب أكثر من 100 حساب كيف أنت بدك تصرف مثلا على هذا الطفل، كيف بدك تدبر لهذا الطفل معيشة تكون حلوة، كيف بدك تضبط أمور الطفل، مع أنك بتأخذ فلوس للطفل شهريا. يعني لما يجي طفل بتأخذ عليه تقريبا حاليا 250 259 يورو شهريا للطفل كمساعدة. ولكن كله هذا كله ما بيسد اللي حاليا الأسعار، لأنك بدك تحسب إذا مثلا زوجتك حامل وأجا طفل، بدها تقعد زوجتك أقل شيء من 1 إلى 2 بالبيت حتى ترعى هذا الطفل قبل ما تحطه بالروضة أو بالحضانة، لأنه أكثر من 2 ما بتقدر. لأنه إذا أنت بتأخذ مثلا 1، أوكي شوفوا هنا البيوت، إذا أنتوا بتأخذ 1 مثلا أو زوجتك بتأخذ 1 مثلا أجا الولد زوجتك أخذت 1، راح ينحسب لها 60 أو 70% من معاشها تأخذه من الشركة، يمكن 6 شهور وبعدين ما تأخذ شيء، تأخذ من الدولة هيك معونة صغيرة. إذا قعدت 2 بالبيت حتى ترعى الطفل ويكون في هناك ارتباط بهذا الطفل مع أمه لازم أقل شيء 2. ولكن النظام كيف إنهم بنطوك فقط 30% من معاشك لأنك قعدت بهذا مع الطفل 2، ولكن برضو لمدة كم شهر. تخيلوا الصعوبة هذه. فهنا أنت بدك تحسب مثلا إنه هل هذا الشيء بيكفيني إني أنا أخذ فقط 30% أول كم شهر من معاشي، وبعدين أخذ معوني للطفل حتى أرجع بعد هاي 2 أكمل شغلي؟ هل هذا بكفيني؟ ولا راح أقعد على الحديدة وما أقدرش أصرف على البيت؟ هاي الأمور كلياتها كعامل لازم تحسبها مزبوط، أو لازم تكون مصمد أو محوش شوية فلوس على جنب حتى أنت تعدي هاي 2 على خير، وتقدر أنت تكمل بعدين بعد ما تحط الولد بالحضانة. راح يكون صعب على الولد لأنه لساته صغير. فزي ما قلت لكم الحياة صعبة نوعا ما، الفلوس مش موجودة على الشارع على الطريق إنك تلقطها، وبدك تحسب كل شيء. الآن هنا بنورجيكم يا جماعة الخير
طولت عليكم. هنا بنورجيكم البيوت الجديدة اللي بنوها هنا، كانت فعلا بيوت حلوة. لكن هنا على اليمين أول بيتين حلوين صراحة، اللي هم وراي هذول البيتين اللي بالأبيض كانوا حلوين. هذا كلياته كوبي بيست، يعني هذول البيوت مع إنها غالية إذا بتشتريها، كلياتها شبه بعضها اللي جاي على اليمين. أوكي، يعني أول بيتين كانوا على قدام هدلاك البيض، ما بعرف إذا شايفينهم، مرينا عنهم، كلهم كانوا حلوين وبنوهم جداد وكل شيء تمام. اما هذا البيوت هذه اللي على اليمين كلياتها كوبي بيست. هلا بنشوف البيوت اللي على اليسار، هاي كلياتها جديدة وبنوها خاصة، يعني بنوها مش شركات، بنوها ناس عندهم فلوس وبنوا اشتروا الارض وبنوا البيت جديد صراحة بكم شهر، يمكن نص سنة الى اخره. شفت انت هنا العمار، كانت هاي كلياتها مناطق فاضية صراحة. شفت انت هنا العمار بلش، والبيوت يعني كل ما تمر انت من فترة وفترة على هاي المنطقة بتلاقي فيها بيوت اكثر وبيوت جديدة وبيوت متطورة طبعا، واذواق مختلفة. الآن في هنا بيت عندنا قدام صراحة، يعني مع إنه جميل ولكن لساته فارغ. يعني أول بيت هنا لساته فارغ، والناس كلها بتقدر تطلع تقعد معاك بغرفة بغرفة الصالون وانت قاعد تتغدى ولا تتفرج على التلفزيون، مع انهم سكروا شوية الشبابيك او حطوا عليهن يعني حماية شوتس او انه زشت شوتس انه ما حدا يتفرج. ولكن شوفوا الحديقة كيف، يعني الجدار تبعها فاضي ما فيها شيء، ما بعرف مقارنة باللي على جنبها. البيت اللي على جنبهم هذا صراحة جميل جدا ومسكر كل شيء فيه، أما هذا البيت اللي على جنبه فارغ. شوف هنا الحديقة تبعتهم كيف، يعني بدها اهتمام أكثر، وأنا ما بحب أقعد هيك صراحة. لازم أغطي الجدار أو أزرع نباتات، حتى الواحد يعني ما يقدر يقعد ببيتك وانت تشوف الناس قد ايه بتمر من هنا رايحين جايين بالسيارات، ومنطقة حساسة. شوفوا هنا الدي والدي ام. استمر احنا هنا في طريق، هنا الطريق الجانبية بدي أمشي عليها أحسن للقصدرة والكلام والطبيعة. ما بدنا نروح على حشرة السيارات وحشرة الأماكن الشراء إلى آخره.